تخيل أن تعيش في زمن تسيطر فيه إمبراطورية مترهلة على ملايين البشر، إمبراطورية تعيش على وقع الفقر والظلم والفساد، بينما يتنعم القياصرة في قصورهم الباذخة. وفي قلب هذا المشهد يولد رجل سيقود واحدة من أعنف الثورات في التاريخ الحديث، ثورة لن تغير روسيا فقط، بل ستعيد رسم الخريطة السياسية للعالم كله. هذا الرجل هو فلاديمير لينين، الشخصية التي ستصبح رمزاً للشيوعية والعدو الأكبر للأنظمة الملكية والرأسمالية. حين نذكر لينين لا نتحدث عن قائد عادي، بل عن عقل سياسي جريء، مفكر منظم وزعيم ثوري استطاع أن يحول نظرية ماركس من كتاب على رف إلى مشروع سياسي واقعي قلب موازين القرن العشرين. لكن كيف تحول شاب روسي نشأ في بيئة عادية نسبياً إلى قائد لثورة أطاحت بأقوى إمبراطورية أوروبية في زمانها؟ طفولته لم تكن استثنائية بحد ذاتها، لكنها كانت بداية لصدمات ستشكل وعيه السياسي. أكبر تلك الصدمات كانت إعدام شقيقه الأكبر بعد مشاركته في محاولة اغتيال القيصر ألكسندر الثالث. هذه اللحظة حفرت في ذهن لينين حقيقة قاسية: التغيير في روسيا لن يأتي عبر إصلاحات تدريجية أو كلمات رنانة، بل عبر صدام مباشر مع السلطة. منذ سنواته الأولى في الجامعة كان لينين قارئاً نهماً، يلتهم الكتب الاقتصادية والسياسية، متأثراً بأفكار ماركس وإنجلز. لم يكتفي بالفهم النظري، بل بدأ في تنظيم حلقات نقاش سرية وسط الطلبة والعمال، واضعاً أساس مشروعه المستقبلي. سرعان ما أدرك أن روسيا القيصرية تعيش حالة تناقضاً خطيرة، من جهة إمبراطورية ضخمة، ومن جهة أخرى اقتصاد متخلف وفلاحون يعانون ظروفاً أشبه بالعبودية. لينين كان يرى أن هذه الأرضية الهشة هي التربة المثالية لثورة بروليتارية، ثورة يقودها العمال والفلاحون ضد الطبقة الحاكمة. لم يكن مجرد مثقف يتحدث عن العدالة الاجتماعية، بل رجل آمن بأن التغيير يحتاج إلى تنظيم محكم وحزب ثوري يقود الجماهير بخطوات محسوبة. في نهاية القرن التاسع عشر تعرض لينين للنفي إلى سيبيريا بسبب نشاطاته السياسية. هذه التجربة لم تكسر إرادته، بل صقلت شخصيته وأعطته فرصة للتأمل والكتابة. هناك بدأ في صياغة أفكاره بشكل منهجي، واضعاً أسس ما سيعرف لاحقاً بالبلشفية. وعندما خرج من منفاه لم يكن لينين شاباً غاضباً فقط، بل أصبح قائداً سياسياً يمتلك مشروعاً فكرياً واضحاً: إنشاء حزب ثوري محتلف لا يعتمد على العاطفة الشعبية وحدها، بل على الانضباط والالتزام الحديدي. هذه الفكرة كانت بمثابة سلاح في يده، لأن الأحزاب الروسية الأخرى كانت غارقة في النقاشات النظرية والاختلافات الداخلية، بينما كان لينين يحول كلماته إلى خطط عمل. في السنوات اللاحقة خاض لينين معارك فكرية وسياسية داخل صفوف الاشتراكيين الروس، وتمكن من فرض رؤيته: لا ثورة بدون حزب ثوري صلب يقوده نخبة واعية من المناضلين. هذه الرؤية ستقوده لاحقاً إلى الانقسام الشهير بين البلاشفة والمناشفة، لتبدأ رحلة جديدة ستغير التاريخ. بعد أن صاغ لينين ملامح مشروعه السياسي، كان بحاجة إلى لحظة اختبار حقيقية، حدث يضع أفكاره في مواجهة الواقع الروسي المليء بالتناقضات. تلك اللحظة جاءت مع ثورة 1905، أول انفجار شعبي كبير ضد النظام القيصري. روسيا في ذلك الوقت كانت تعيش حالة غليان. الهزيمة المذلة أمام اليابان في الحرب وضحت ضعف الإمبراطورية، وأصابت الشعب الروسي بصدمة عميقة. الملايين كانوا يتساءلون: كيف لإمبراطورية هائلة المساحة تمتد من أوروبا إلى المحيط الهادئ أن تهزم أمام دولة صغيرة صاعدة مثل اليابان؟ الجواب كان واضحاً: نظام متآكل، جيش منهك، وسلطة غارقة في الفساد.
في 9 يناير 1905 خرجت الجماهير الروسية بقيادة الكاهن جورجي غابون في مسيرة سلمية إلى قصر الشتاء في بطرسبورغ، مطالبة بإصلاحات سياسية وتحسين أوضاع العمال. ما حدث لاحقاً عرف باسم الأحد الدامي. الجنود أطلقوا النار على الحشود فسقط المئات من القتلى والجرحى. تلك اللحظة لم تكن مجرد مأساة، بل كانت الشرارة التي أشعلت ثورة 1905. هنا يظهر لينين، لكنه لم يكن في روسيا وقتها بل في المنفى الأوروبي، ومع ذلك كان يتابع الأحداث عن كثب ويحللها ببرود سياسي مدهش. رأى في الثورة فرصة هائلة لتطبيق رؤيته. الجماهير مستعدة للتحرك، لكن بدون قيادة منظمة ستهزم سريعاً. بالنسبة له، الأحداث أكدت صحة ما كان يقوله: لا ثورة ناجحة دون حزب ثوري منضبط يقود الجماهير بخط واضح. في تلك الفترة كان الانقسام بين البلاشفة والمناشفة قد بلغ ذروته. المناشفة كانوا يؤمنون بأن روسيا ليست مستعدة بعد لثورة اشتراكية، وأن المطلوب هو تحالف واسع مع البرجوازية من أجل إصلاحات تدريجية. أما لينين والبلاشفة فكانوا يرون أن الرهان على البرجوازية مجرد وهم، وأن التغيير الحقيقي لن يأتي إلا عبر الطبقة العاملة نفسها. الثورة اندلعت في شوارع موسكو وبطرسبورغ والمدن الصناعية. العمال أعلنوا الإضرابات، الفلاحون ثاروا في الأرياف، حتى البحارة تمردوا في أسطول البحر الأسود. كان المشهد فوضوياً لكنه ملتهب، ومع ذلك لم تكن القيادة الثورية على مستوى الحدث. السوفييتات، المجالس العمالية، ظهرت لأول مرة كتنظيم بديل، لكنها كانت ضعيفة ومحدودة. لينين رأى أن هذه التجربة رغم فشلها في إسقاط النظام كانت درساً لا يقدر بثمن. إنها بروفا لما سيحدث لاحقاً. ومن أبرز الدروس التي استخلصها أن الجماهير قادرة على التحرك في لحظة معينة، لكنها تحتاج إلى قيادة واعية. أن النظام القيصري مستعد لاستخدام أبشع أشكال العنف للبقاء في الحكم. أن أي إصلاحات شكلية يقدمها القيصر ليست سوى محاولة لامتصاص الغضب الشعبي وليست حلاً جذرياً. وبالفعل القيصر نيكولا الثاني اضطر إلى تقديم بعض التنازلات، مثل إنشاء مجلس الدوما البرلمان، لكنه ظل مجلساً ضعيفاً تحت سيطرة العرش. بالنسبة للينين هذا الدوما لم يكن أكثر من أداة لتضليل الشعب. بعد الثورة تعرض البلاشفة لحملة قمع شرسة، كثير منهم ألقي في السجون أو أعدم أو نفي. أما لينين نفسه فواصل نشاطه من الخارج، متنقلاً بين جنيف وباريس وغيرها من المدن الأوروبية، يكتب وينظر ويعيد تنظيم صفوف حزبه. وهنا يظهر الجانب الآخر من شخصيته. لم يكن مجرد خطيب جماهيري، بل رجل تنظيم بارع يعرف كيف يبني شبكة سرية قادرة على الصمود على الضربات الأمنية. رغم فشل ثورة 1905 في تحقيق هدفها المباشر، إلا أنها غيرت وجه روسيا إلى الأبد. ولينين كان يدرك ذلك. كان يقول إن الثورة لم تمت، بل دخلت في مرحلة كمون تنتظر الظروف المناسبة للانفجار من جديد. وبالفعل ستثبت السنوات التالية أن روسيا تسير بخط ثابت نحو الانفجار الأكبر. الأهم أن لينين خرج من هذه التجربة أكثر إصراراً على رؤيته الخاصة. لا مجال للتسويات مع النظام ولا مكان للأوهام البرجوازية. إما ثورة جذرية تقلب الطاولة أو استمرار الاستبداد والفقر. بينما كانت أوروبا تتجه إلى آتون الحرب العالمية الأولى عام 1914، كانت روسيا على وشك مواجهة أسوأ كارثة في تاريخها الحديث. الإمبراطورية التي تفتخر بمساحتها الهائلة وجيشها الضخم وجدت نفسها في حرب لم تفهم أهدافها جيداً. ملايين الفلاحين دفعوا إلى الجبهات، والجماهير التي كانت تطالب بالخبز والحرية وجدت نفسها مجبرة على التضحية من أجل حرب لا تعنيها. هنا ظهر ذكاء لينين السياسي. في الوقت الذي انقسمت فيه معظم الأحزاب الاشتراكية في أوروبا وانحازت إلى حكوماتها الوطنية لدعم الحرب، اتخذ لينين موقفاً معاكساً كلياً.
أعلن أن هذه الحرب ليست حرب شعوب، بل حرب إمبراطوريات تتصارع على النفوذ والموارد. وبدلاً من دعمها، دعا العمال إلى تحويل الحرب الإمبريالية إلى حرب أهلية ضد الطبقات الحاكمة. موقف صادم في زمن يغلي بالمشاعر القومية، لكنه منح لينين مصداقية خاصة. كان الوحيد تقريباً الذي تجرأ على كشف زيف الشعارات الوطنية. أثناء سنوات الحرب عاش لينين في المنفى بسويسرا، لكنه لم يكن منعزلاً. كان يكتب مقالات وخطباً نارية محذراً من أن استمرار الحرب سيقود روسيا إلى الانهيار. والأحداث أثبتت صحة توقعاته. الجيوش الروسية تكبدت خسائر فادحة، الاقتصاد انهار، المدن غرقت في المجاعة، وسخط الشعب على النظام القيصري بلغ ذروته. ثم جاءت لحظة الانفجار. في فبراير 1917 خرجت المظاهرات في بتروغراد سانت بطرسبورغ سابقاً تطالب بالخبز والسلام، فتحولت بسرعة إلى انتفاضة عارمة أجبرت القيصر نيكولا الثاني على التنازل عن العرش. الإمبراطورية الروسية انهارت في أيام معدودة. لكن سقوط القيصر لم يعني انتصار الثورة بعد. السلطة انتقلت إلى حكومة مؤقتة يقودها رجال ليبراليون واشتراكيون معتدلون. هذه الحكومة وعدت بالديمقراطية، لكنها ارتكبت خطأ قاتلا. قررت الاستمرار في الحرب العالمية الأولى رغم معاناة الشعب. وهنا جاء دور لينين. في أبريل 1917 عاد لينين إلى روسيا في رحلة مثيرة عبر ألمانيا. الألمان سمحوا له بالعبور لأنهم أدركوا أن أفكارهم ستزيد من فوضى روسيا عدوهم في الحرب. وعندما وصل إلى بتروغراد استقبلته الجماهير الثورية بترقب كبير. الجميع كان ينتظر ما سيقوله. ما طرحه لينين لم يكن مجرد خطاب عاطفي، بل وثيقة تاريخية عرفت باسم أطروحات أبريل. هذه الأطروحات كانت جريئة وصادمة. لا دعم للحكومة المؤقتة لأنها مجرد وجه جديد لسلطة قديمة. السلام الفوري بدون شروط، أي انسحاب روسيا من الحرب العالمية الأولى. كل السلطة للسوفيتات، أي المجالس العمالية والفلاحية. مصادرة الأراضي من كبار الملاك وتوزيعها على الفلاحين. بالنسبة لكثير من السياسيين كانت هذه الأطروحات ضرباً من الجنون. كيف يمكن لروسيا أن تنسحب من الحرب فجأة؟ كيف تسلم السلطة لمجالس عمالية غير منتخبة؟ لكن بالنسبة للجماهير المنهكة من الجوع والحرب بدت هذه الكلمات كطوق نجاة. لينين لم يتحدث بلسان النخبة، بل بلسان العمال والفلاحين الذين لم يعودوا يثقون بالحكومة المؤقتة. في ظرف أسابيع تحولت هذه الأطروحات إلى شعارات ثورية تتردد في المصانع والشوارع. السلام، الخبز، الأرض، كلمات بسيطة لكنها لامست جوهر الأزمة الروسية. الحكومة المؤقتة حاولت الالتفاف على الغضب الشعبي، لكنها فشلت. الجيش انهار معنوياً، الجنود رفضوا القتال، الفلاحون بدأوا بالاستيلاء على الأرض بالقوة. الوضع كان ينزلق نحو الفوضى، بينما البلاشفة بقيادة لينين يزدادون قوة وتنظيماً. لكن لينين لم يكن في مأمن. في يوليو 1917 اندلعت مظاهرات ضخمة في بتروغراد طالبت بإسقاط الحكومة المؤقتة. رغم أن البلاشفة لم يكونوا وراءها بالكامل، إلا أن الحكومة استغلت الفرصة لتوجيه التهمة لهم بمحاولة الانقلاب. أجبر لينين على الاختباء لفترة في فنلندا، وهناك كتب واحداً من أهم كتبه، الدولة والثورة، حيث شرح رؤيته لدور الدولة في المجتمع الاشتراكي. هذه المرحلة كشفت عن صلابة شخصية لينين، رجل يختفي حين تتطلب الضرورة، لكنه لا يختفي فكرياً أو تنظيمياً. ظل يخطط ويكتب ويوجه أنصاره بانتظار اللحظة الحاسمة. ومع حلول الخريف كانت روسيا قد وصلت إلى نقطة لا عودة. الحكومة معاجزة، الحرب مستمرة، الشعب غاضب، والسوفيتات تزداد قوة. هنا بدأ لينين يضغط على حزبه. لقد حان الوقت للاستيلاء على السلطة. لينين عاد إلى روسيا بأفكار صادمة، حول الحرب من عبء على الشعب إلى سلاح سياسي ضد النظام، وأقنع الجماهير أن المستقبل لا يمكن أن يبنى إلا تحت راية البلاشفة.
بعد انتصار ثورة أكتوبر لم يكن الطريق أمام لينين مفروشا بالورود، بل على العكس، سرعان ما وجدت الدولة السوفيتية الوليدة نفسها محاصرة من الداخل والخارج. أعداء الثورة كانوا كثرا: النبلاء، القيصر السابق وأسرته، الضباط القدامى، أصحاب المصالح الاقتصادية، وحتى قوى أجنبية رأت في انتصار البلاشفة تهديداً لمصالحها العالمية. هكذا اندلعت الحرب الأهلية الروسية 1918-1921، واحدة من أعنف الحروب الداخلية في التاريخ الحديث. على جانب البيض تجمع مزيج غير متجانس من الملكيين، الليبراليين، وحتى بعض الاشتراكيين المناهضين للبلاشفة، مدعومين بقوى أجنبية مثل بريطانيا، فرنسا، اليابان والولايات المتحدة. أما على جانب الحمر فكان الجيش الأحمر بقيادة تروتسكي وتحت التوجيه السياسي المباشر من لينين. الحرب لم تكن مجرد صراع عسكري، بل صراع وجودي. هل ستبقى الثورة حية أم ستسحق في مهدها؟ لينين أدرك أن الانتصار يتطلب تعبئة شاملة. أطلق سياسة شيوعية الحرب التي تضمنت تأميم المصانع بالكامل ووضعها تحت إدارة الدولة، مصادرة الحبوب من الفلاحين بالقوة لإطعام المدن والجيش، فرض الانضباط الحديدي داخل الجيش الأحمر، بما في ذلك استخدام الرهائن والإعدامات ضد المتمردين. هذه السياسة أنقذت الثورة عسكرياً، لكنها دفعت الشعب إلى معاناة قاسية. الفلاحون الذين كانوا عماد الثورة في البداية شعروا أنهم استغلوا وأجبروا على تقديم قوتهم بالقوة. في بعض المناطق اندلعت انتفاضات فلاحية ضد البلاشفة، أبرزها تمرد كرونشتات عام 1921 الذي كان ضربة موجعة لأن المشاركين فيه كانوا من البحارة الذين دعموا الثورة في بدايتها. لينين واجه هذه التحديات بصرامة، قمع التمردات بلا هوادة، مؤكداً أن أي تساهل سيؤدي إلى انهيار الثورة. كان يقول: لا رحمة، فالمصير التاريخي على المحك. ورغم قسوته فإن المنطق الذي حكم قراراته كان واضحاً: بدون دولة قوية وموحدة ستنهار كل المكاسب التي تحققت في أكتوبر. مع نهاية 1920 بدأت كفة الحرب تميل لصالح البلاشفة. الجيش الأحمر المنظم والملتزم انتصر على جيوش البيض الممزقة. القوى الأجنبية انسحبت بعد أن أدركت استحالة هزيمة البلاشفة بسهولة. ومع حلول 1921 أصبح من الواضح أن الثورة صمدت، وأن روسيا الجديدة لن تعود أبداً إلى حكم القيصر. لكن روسيا الخارجة من الحرب الأهلية كانت بلداً منهكاً، الاقتصاد مشلول، المجاعة منتشرة، ملايين القتلى والجرحى. هنا أظهر لينين قدرة من البراغماتية السياسية. أعلن في 1921 عن السياسة الاقتصادية الجديدة النيب، وهي تحول مؤقت من الشيوعية الصارمة إلى نوع من الاقتصاد المختلط. السماح للمزارعين ببيع جزء من محاصيلهم في السوق، وفتح المجال أمام بعض المبادرات الخاصة الصغيرة، بينما احتفظت الدولة بالسيطرة على القطاعات الكبرى مثل الصناعة والبنوك. هذه السياسة كانت خطوة ذكية، أعادت بعض الحيوية للاقتصاد وامتصت غضب الفلاحين، لكنها أثارت أيضاً جدلاً داخل الحزب. بعض البلاشفة رأوا فيها تراجعاً عن المبادئ الاشتراكية، لكن لينين كان واضحاً: علينا أن نتراجع خطوة إلى الوراء لكي نتقدم خطوتين إلى الأمام. وفي خض هذه التحولات جاء الإنجاز الأكبر. في ديسمبر 1922 أعلن رسمياً عن تأسيس الاتحاد السوفيتي. لم تعد روسيا مجرد دولة قومية، بل اتحاداً واسعاً يضم جمهوريات متعددة من أوكرانيا إلى بيلاروسيا والقوقاز وآسيا الوسطى. بالنسبة للينين هذا لم يكن مجرد إعادة تنظيم إداري، بل إعلان عن ميلاد مشروع عالمي، دولة اشتراكية متعددة القوميات تقف في مواجهة الرأسمالية العالمية. الاتحاد السوفيتي لم يكن مجرد كيان سياسي، بل رمز لفكرة جديدة: أن العمال والفلاحين يمكن أن يحكموا، وأن الدولة يمكن أن تبنى على أسس مختلفة عن الملكية أو الرأسمالية.
ورغم كل التحديات كان تأسيسه نقطة تحول في التاريخ العالمي، بداية مرحلة جديدة من الصراع بين الشرق والغرب. لكن ومع هذا الإنجاز التاريخي بدأت صحة لينين تتدهور بشكل خطير. في 1922 تعرض لمحاولة اغتيال ثم لعدة جلطات دماغية تركته مشلولا جزئيا وغير قادر على الكلام لفترات. ومع ذلك ظل يحاول التدخل في شؤون الحزب والدولة، خاصة في موضوع حساس: من سيخلفه بعد رحيله. هنا بدأت تظهر الخلافات بين ستالين، تروتسكي وباقي القادة. لينين رغم مرضه حذر من خطر تركيز السلطة بيد ستالين، وكتب ملاحظات مشهورة تعرف بوصية لينين، لكنه لم يتمكن من حسم الأمر قبل وفاته. بحلول مطلع عشرينيات القرن العشرين كان فلاديمير لينين قد حقق ما بدا مستحيلاً. أطاح بأعتى إمبراطورية أوروبية، أسس أول دولة اشتراكية في التاريخ، وصمد أمام حرب أهلية مدمرة وتدخلات خارجية متعددة. ومع ذلك لم يكن هذا الانتصار سوى بداية لمعركة أخرى، معركة جسده الذي بدأ ينهار أمام المرض. في 1922 تعرض لينين لأول جلطة دماغية تركت آثاراً واضحة على صحته. ورغم محاولاته الاستمرار في العمل، تكررت الجلطات في العامين التاليين، ما جعله عاجزاً بشكل متزايد عن ممارسة مهامه اليومية. رجل كان يكتب ويخطب بلا توقف، أصبح فجأة يعجز عن الكلام أو الكتابة لفترات طويلة. هذا التحول القاسي كان صادماً ليس فقط لرفاقه، بل للشعب الذي رأى فيه قائداً حديدياً لا يقهر. ورغم المرض لم يفقد لينين حدة رؤيته السياسية. فيما عرف لاحقاً بوصية لينين، كتب ملاحظات حول مستقبل الحزب والدولة. أبرز ما فيها كان تحذيره من شخصية جوزيف ستالين، الذي بدأ يتركز في يده نفوذ واسع بصفته الأمين العام للحزب. وصف لينين ستالين بأنه فظ وغليظ، واقترح إبعاده من منصبه، لكنه بسبب حالته الصحية لم يتمكن من تحويل هذه الملاحظات إلى قرار حاسم. في يناير 1924 رحل لينين عن عمر 53 عاماً فقط إثر جلطة دماغية أخيرة. خبر وفاته هز روسيا والعالم بأسره. ملايين شاركوا في جنازته في موسكو، حيث اصطفوا في شوارع مغطاة بالثلوج لوداع الرجل الذي غير حياتهم. ولإضفاء طابع رمزي على إرثه، قرر قادة الحزب تحنيط جسده وعرضه في ضريح ضخم في الساحة الحمراء، ليصبح مزاراً سياسياً يزوره الناس من كل أنحاء العالم. لكن وفاة لينين لم تنهي تأثيره، بل على العكس تحول إلى أيقونة. صورته، كتاباته وخطاباته أصبحت مرجعاً دائماً. كل من جاء بعده، سواء ستالين أو خروتشوف أو حتى خصوم الشيوعية، كانوا مجبرين على التعامل مع إرثه. فاسمه ارتبط بالثورة والاشتراكية وبداية القرن العشرين الجديد. إرث لينين يمكن تلخيصه في عدة نقاط جوهرية: النظرية والتطبيق. لم يكن مجرد نظرياً مثل ماركس، بل رجل تطبيق حول الأفكار إلى واقع سياسي. الحزب الطليعي، رؤيته عن حزب ثوري منضبط غير شكل الحركات السياسية في العالم كله. الثورة كفعل عالمي، آمن أن الثورة الروسية ليست سوى البداية، وأنها يجب أن تلهم الشعوب الأخرى. البراغماتية السياسية، رغم راديكاليته أظهر قدرة على التراجع التكتيكي، مثل ما فعل في السياسة الاقتصادية الجديدة النيب. ومع ذلك يبقى إرث لينين مثيراً للجدل. بالنسبة لأنصاره، كان بطلاً حرر روسيا من استبداد القيصر وأسس أول دولة للعمال والفلاحين. وبالنسبة لمنتقديه، فتح الباب أمام نظام شمولي قمع الحريات وأقام دولة بوليسية. وبهذا نكون قد أنهينا رحلتنا مع فلاديمير لينين، الرجل الذي بدأ من هامش الإمبراطورية القيصرية ليصنع واحدة من أعظم الثورات في التاريخ. وفي فيديو سابق تحدثنا عن جوزيف ستالين، خليفة لينين وصاحب الدور الأكبر في تشكيل الاتحاد السوفيتي بعده. وسيظهر هذا الفيديو على شاشة النهاية لتكملوا صورة أوضح عن مسار الثورة الروسية وما آلت إليه.